مساء الخير عليكم. رمضان دايمًا الناس بتحسبه بعدد الساعات اللي إحنا بنصومها، فرمضان ده قررت إنه يكون شوية مختلف، وإن إحنا نساعد الناس إنها تفكّر في عدد السنين اللي هي عاشتها من غير ما تبقى فاهمة أوي الذات بتاعتها دي بتتحرك إزاي وفاهماها، وفهمنا للذات دي ماشي إزاي. رمضان واحد من الشهور المميزة جدًا اللي الناس بتعتبرها بدايات، يعني كل رمضان الناس بتيجي تقول أنا إن شاء الله رمضان ده هاخس، أنا إن شاء الله رمضان ده هاروح الgym، أنا إن شاء الله رمضان ده هاغيّر فيه حياتي، وده عادةً بعد ما بنكون فشلنا في الماركر الأول لمّا آجي أقول أنا إن شاء الله في أول يناير هاغيّر حياتي، أنا في أول يناير هاروح الgym، أنا في أول يناير هابدأ علاقة جديدة، لأ أول فبراير، لأ مارس، لأ العيد، لأ العيد الكبير وهكذا. فالبرنامج ده معمول علشان يشرح لنا ليه ده بيحصل، إيه الحدوتة اللي بتحصل، إيه اللي بيحصل جوانا عشان يحصل، عشان النتايج دي ما تتحققش. والمرة دي مش هنشرحه بطريقة motivational اللي هو hype وها وهي وهو الكلام دوّة اللي ما بيشتغلش بشكل مناسب، لكن هنفكر فيه أكتر بطريقة ميكانيكية، نفهم الميكانيكا فعلًا بتاعة البني آدمين بتشتغل إزاي. أنا يسري عصمت وهاكون معاكم إن شاء الله في 30 حلقة في خلال رمضان، نفهم فيها الميكانيكا البشرية، نفهم فيها مشاعرنا، إحساسنا، إيه اللي بيحمسنا وإيه اللي ما بيحمسناش، بشكل ينفع نفضل نعيد العملية دي، يعني مهما فضلنا نعيدها نفضل نطلّع نفس النتايج. طبعًا الناس اللي هتسأل مين يسري وليه أنت اللي بتحكي لنا الحدوتة دي، فبدل ما أقعد أو أدوشكم بقد إيه أنا راجل عظيم، فهتلاقوا تحت لينك لLinkedIn profile بتاعي اللي بيحكي عن الشركات اللي أنا عاملها، البرامج التدريبية اللي أنا باقدمها، الconsulting services اللي إحنا بنقدمها في الشركة بتاعتي، وعدد الشركات الmultinational والحكومية اللي إحنا اشتغلنا معاهم، والfeedback كمان اللي جاي من الناس دي على اللي إحنا بنعمله. في الحقيقة في الحدوتة اللي أنا هاحكيها لكم هي حدوتة مختلفة لأنها بتتكلم لأول مرة عن الذكاء العاطفي بس بطريقة ميكانيكية، والحدوتة دي مش هتسمعوها في أي حتة غير هنا، لأنه الstate architecture أو المنظومة اللي أنا مسميها تصميم الحالة دي أنا اللي اشتغلت عليها يمكن في 25 30 سنة اللي أنا فضلت أشتغل فيهم مع البشر، فمن كتر ما شُفت بشر كتير، من كتر ما شُفت ردود أفعالهم شكلها عامل إزاي، نجاحاتهم بتحصل إزاي، فشلهم بيحصل إزاي، ده اللي ساعدني إني أوصل لمنظومة هتشوفوا قد إيه هي حقيقية. وبالمناسبة مهم جدًا، جدًا وأنا باحكي الحدوتة دي إنكم في التعليقات تكتبوا ده بيحصل معايا، لأ ده ما حصلش معايا، لأ ده يسري كلام عظيم بس كلام كُتب زي اللي كُلّا قريناه، والّا لأ دي حاجة بتقدر تشتغل. ودي الجملة اللي أنا باقولها دايمًا في كل تدريب أنا باقدّمه للشركات اللي أنا باشتغل معاهم، إن كل حدوتة باحكيها لهم جوّه القاعة، لو ما اتنفذتش جوّه القاعة يبقى ده أي كلام ومش حقيقة. فده العهد اللي بيني وبينكم في رمضان ده، إن كل كلمة هاقولها هي كلمة تنفع تتطبّق في الواقع، مش المطلوب إن أنا بس أعمل hype اللي هو ها هي هو اللي أنا لسه هاحكي لكم عليها دي دلوقتي، الvibe بتاع إنه شوية motivation وبعد كده ما فيش حاجة تحصل. فهنشوف إزاي الprocess دي هنكسّرها. عشان نبدأ الحدوتة دي لازم نفهم شوية مفاهيم، يعني علشان نقدر نفهم إحنا ليه بيبقى عندنا عادات ما بنقدرش نشتغل عليها، ليه بابقى زهقان، ليه بابقى متضايق، إيه اللي بيضايقني وإزاي أطلع من دوّة. لازم نفهم، لازم نرجع للbasics ونفهم الألفاظ معناها إيه. يعني خلّوني أحكي لكم بعض من الأسئلة بتيجي عند الناس. كام واحد فيكم بيقول أو سمع قبل كده أو أخد نصيحة بإنك أرجوك ما تبقاش emotional، ما سيب مشاعرك على الباب وأنت داخل، افصل بين عقلك، يا بنتي ما تفكّريش بقلبِك فكّري بعقلك، يا ابني ما تفكّرش بقلبك فكّر بعقلك. كام واحد فيكم سمع الحكاية دي؟ كام واحد فيكم بتسمعوه إن أنا هابقى عقلاني جدًا مش emotional وده بيساعدني إن أنا أنجح في حياتي؟ كل الألفاظ اللي شبه كده هنتكلّم فيها، وعشان نقدر نفهمها لازم نرجع للميكانيكا الأصلية، لازم نفهم يعني إيه مشاعر، يعني إيه إحساس، اللفظ ده معناه إيه، يعني إيه مشاعر، يعني إيه إحساس، يعني إيه حالة، يعني إيه mood، يعني إيه attitude، كل الألفاظ دي محتاجين نفهمها. في الحلقات كمان هنغطي شوية حاجات مثيرة، خلّوني أورّيكم شوية كُتب، أنا كمان لازم أتعوّد إني أبعد ده وأقرّبه. واحد من الكُتب الجميلة اسمه The Secret،
الكتاب ده كتاب السر، أو اللي بيتكلم عن قانون الجذب، إزاي الإنسان يقدر يجذب أشياء في حياته. من منطلق أنا مش قصير قزع، أنا طويل وهبل، فهل لو عملت كده فعلا قدام المراية هتطول. آه، فده واحد من الكتب اللي هنبص عليها ونعرف هل في فعلا ميكانيكا ربنا سبحانه وتعالى اداها للناس تخليهم يقدروا يجذبوا الاشياء ميكانيكيا في كده، ولا الموضوع طاقة وغمض عينك واي كلام اللي انتوا بتسمعوه. فهنبص على الكتاب ده وهنحكي الحدوتة دي. فبرضه اكتبوا في التعليقات كم واحد فيكم بيصدق في ان ده حقيقة، وكم واحد فيكم بيصدق ان ده خيال. فده واحد من الكتب اللي احنا هنتكلم عليها. كتاب تاني هنتكلم عنه مهم جدًا، وبيتهيأ لي إنها حاجة مهمة جدًا، فن قول لا أو how to say no يعني. وده واحد برضه من الكتب المهمة جدًا اللي الناس بتقراها وفي الآخر برضه ما بتعرفش تقول لأ إزاي. وده برضه راجع للمشاعر والإحساس اللي كلمة لأ بتسيبها عند الناس، فلمّا باقول لحد لأ بيبقى في حالة وِحشة. فالكتاب مفيد جدًا، أنا سرقته من عند بنتي، فواضح إن بنتي بتحاول تتعلم إنها تقول لي لأ إزاي. فبرضه it's a very interesting book هنتكلم عنه. آخر كتاب، وطبعًا من ضمن كُتب كتيرة يعني، قصدي دي المواضيع اللي إحنا هنغطيها، لكن ده كمان كتاب مهم جدًا اللي هو فن اللامبالاة. واحد من الكُتب الأكثر مبيعًا، لكن ناس كتيرة هتسأل هو أنا إزاي يبقى عندي لامبالاة، وهل اللامبالاة دي مهمة؟ وإيه اللي مقصود فعلًا بده؟ لإن اللفظ دايمًا الناس بتاخده بشيء سلبي، اللي هو أنت يا أخي ما عندكش، أنت عندك لامبالاة كده. فهنعرف إزاي الإنسان، والمقصود طبعًا يبقى عندي لامبالاة من الضغط والstress والحاجات اللي شبه كده. فده كمان كتاب مهم. معلش خلّوني أروّق المسألة. آآ فدي كُتب هنتكلم عنها لإنها كلّها كُتب مهمة. واحد كمان من الكُتب المهمة لو أنتم شايفين معايا هنا هتلاقوا ال7 habits بتاع ستيفن كوفي. ده واحد من الكُتب كمان ال ال المهمة جدًا، اللي بتتكلم عن العادات بتاعة الناس. وزي ما قُلت لكم الفكرة الأساسية من البرنامج إنه لمّا الناس هتفهم الميكانيكا بتاعتها، لمّا هتفهم من جوّه المكنة اللي اسمها بني آدم دي بتشتغل إزاي، هنقدر نطلع بنتايج حقيقية، وهنقدر نكتسب العادات اللي إحنا فعلًا شايفين إنها مفيدة. واحد كمان من الأسئلة المهمة جدًا اللي هو عامل الناس كما تحب أن تعامل. هنcheck هل الجملة دي فعلًا حقيقية، هل النصيحة دي فعلًا حقيقية؟ برضه اكتبوا لي في التعليقات. عامل الناس كما تحب أن تعامل، هل دي جملة حقيقية؟ هل ده فعلًا مبدأ صحيح ممكن نمشي عليه في الحياة؟ واحد كمان من الأسئلة اللي إحنا هنجاوب عليها في البرنامج بتاعنا وفي الرحلة اللي إحنا ماشيين فيها دي، الفكرة الحقيقية ورا الcomfort zone. دايمًا تسمعوا الناس تقول لك اطلع من الcomfort zone، اطلع من الcomfort zone، اطلع من الcomfort zone، وكأن الcomfort zone دي منطقة بائسة. يعني وأنا أقدر أقول لكم إن أنا فضلت في حياتي دي، يعني دلوقتي عندي، أنا طبعًا باقول لكل الناس إني عندي 17 سنة، لكن أنا فضلت في رحلة ال54 سنة دي بادوّر على الcomfort zone، فليه الناس بتقول لي أخرج منها يعني؟ فهنشوف هل دي جملة حقيقية، هل دي جملة حتى صح إن إحنا نقولها، وإيه الحقيقة وراها. واحدة تانية برضه من الأسئلة المهمة اللي إحنا هنفصصها فكرة قوة العزيمة أو الstrong will. هل أنا فعلًا عندي عزيمة؟ فبرضه اكتبوا لي في التعليقات كام واحد فيكم عنده هدف يحققه ومش قادر يحققه، فبيقول لأن أنا عزيمتي ضعيفة، أو شايف إن حد تاني موجود عزيمته ضعيفة. فهل فعلا في حاجة اسمها على العزيمة الضعيفة؟ هل في حاجة اسمها weak willingness، أو هل ده موجود ولا لأ؟ فده كمان هنفصصه. وزي ما بقول لكم الوعد اللي أنا بوعده لكل الناس اللي هتتفرج علينا وهتتابعنا، إن كل حاجة من دي هنكسرها تكسير ميكانيكي، بمعنى إحنا هنفهم الميكانيكا الحقيقية، مش مجرد غمض عينك والطاقة والكلام الفارغ ده. ولو إني عندي ليها طرح مختلف. واحدة كمان من أهم الأسئلة هنتكلم عليها، غير إن إحنا نفرق الفرق، لأن الميكانيكا في أصلها إني أفرق الفرق بين الألفاظ، أبقى فاهم اللفظ اللي أنا بتكلم عنه اسمه إيه. فلما هنفرق بين يعني إيه مشاعر، يعني إيه إحساس، يعني إيه حالة، يعني إيه مود، يعني إيه attitude، هتلاقوا نفسكم كمان فهمتوا يعني إيه غضب، يعني إيه خوف، يعني إيه فرح، يعني إيه سعادة. الناس هارية نفسها بودكاستات عن السعادة وسر السعادة والكلام دوت. ولما أنا مراتي قالت لي في أول مرة خالص، لما شرحت لها يعني إيه سعادة، قالت لي أنت لازم تعمل بودكاست عن السعادة. فقلت لها إن البودكاست عن السعادة ده مش هياخد غير ثانية، لأنه الموضوع سهل جدا وبسيط جدا ومش هياخد دقيقتين يعني. فهنتكلم يعني إيه سعادة ميكانيكيا، هنفهم السعادة، هنفهم
هل فعلًا المشاعر سلبية وإيجابية؟ هل الخوف، الغضب، الوحدة، الحزن، هل دي فعلًا مشاعر سلبية والّا هي مشاعر إيجابية وليها وظيفة؟ اكتبوا في التعليقات قد إيه الأسئلة دي مهمة، قد إيه دورتوا عليها، هل شفتوا فيها إجابات حقيقية والّا لأ، عشان تقدروا تقارنوا بين اللي أنا هاقدمه لكم واللي أنتم قريتوه قبل كده. طبعًا هييجي أسئلة تانية كتير، والمواضيع اللي إحنا هنتكلم عليها هتفتح لكم أسئلة كتير، اكتبوها في التعليقات. بس ده اللي أنا حبيت أغطيه عشان أقول لكم إن إحنا دي المواضيع اللي إحنا هنتكلم عليها. لو أنتم شايفين المواضيع دي مهمة بالنسبة لكم أو مهمة بالنسبة لناس تانية تعرفوها، أرجوكم فعلوا الجرس، اشتركوا في القناة، اكتبوا التعليقات بتاعتكم، وأنا وعدكم إنكم هتسمعوا حدوتة عمركم ما سمعتوها قبل كده. حدوتة لما هتسمعوها وتصدقوها وتشتغلوا عليها هتطلع نتيجة في التو واللحظة اللي إحنا قاعدين فيها. فأنا عمري ما هاوعدكم بحاجة هتحصل بعد سنة أو بعد شهر أو حتى بعد أسبوع. كل حاجة هاقول لكم إنه لو عملتوها كده هتلاقوا النتيجة دي، هتلاقوا النتيجة دي immediately في نفس الثانية، في نفس اللحظة. استنونا بكرة في نفس الميعاد إن شاء الله، وكل سنة وأنتم طيبين. كان معكم يسري عصمت، ودي جملة كان نفسي أوي أقولها من زمان. شكرًا جزيلًا.